حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كلمة طيبة. أول كلمة طيبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. أول كلمة طيبة. أول كلمة طيبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. أول كلمة طيبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أول كلمة طيبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أول كلمة طيبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. طيبة. لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. أول كلمة طيبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أول كلمة طيبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله.